انا ما نتنيفقش، انا ما نحبش واحد contre اولاد بلادي، ما نحبش واحد. اسمع بلال، اسمع. بالاخر تسمى اللي حيبعث لي فتنة راح نبلوكيه مباشره. انا واحد من الناس عندي شحال عندي 77 K، وانما لحقوني السبان وراح نبارطاجي كما راكم تشوفوا هذا وهذا وهذا، كما راكم تشوفوا يسبوا فينا. معليش، خرجنا من l'hôtel تاع كريستيانو رونالدو، بتنا فيه، كنا inDrive، جا inDrive، ركبت معاه، غير ركبت معاه انا ما نحشمش، قلت له علاه نتوما المراركه راكم contre نا؟ قال لي non، انا عايش في اسمع، اسمع. كيف كيف. اسمع يا الجزائري، اسمع يا الجزائري. Eh ben واش يصرى؟ لحقنا l'hôtel اللي بدلنا ليه عند صاحبي واحد اخر، يعني واش رانا في ثلاثه، انا وواحد صاحبي اللي كان معايا وصاحبي اللي راهو في l'hôtel. رحنا ليه، كاع الطوموبيل تاعو، صورت la vidéo لكم تشوفوا فيها، عادي ما كاين والو. جبت صاحبي باش يسلكو، اعطاه 200 درهم، قال له ما عنديش الصرف، قال له OK، قال له OK دوك نصرف لك. راح يصرف، ما حبوش يصرفوا لي سوبر ماركت ثم. انا واش درت؟ جبت 100 درهم، قال لي او ال problème في ال 50 درهم، يعني هي شحال جات الكرسه؟ جات 57 درهم. قلت له OK، كيفاش نديرو؟ كيفاش نديرو؟ كنت مخبي 20 درهم. انا البلاد اللي نروح ليها نخبي العملة تاعهم. كانت واحد العملة هكا شابه مستيفيه، قلت نخبيها انا souvenir، ولكن البلاد هذيك ما تستاهل حتى souvenir في حياتي انا، في الالبوم تاع حياتي انايا. Eh ben واش درت انايا؟ هذا واحد جزائري راح للمروك، قال لك البلاد هذيك ما تستاهل حتى souvenir في حياتي انا. D'accord، بارطاجيونا ال live خوتنا، الله يستركم، باش يوصل اكبر عدد من الناس. عطيت له 20 و20 درهم ولات 40، بقات له 17 درهم. كيفاه ندير؟ كيفاه ندير؟ كيما راكم تشوفوا في الفيديو، بديت نحسب انا بالواحد، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، حتى نلحق له 57 درهم. شفت فيه كيما هكا، déjà هو كان يطيح، كان يسب، parce que علاه؟ قلت له انا يا normalement انت inDrive، انت عندك الصرف، انت طاكسي، انت عندك الصرف، ماشي انا نروح نحوس لك على الصرف، انت تروح تحوس على الصرف. معليش، عادي، بدا يطيح وبدا يسب. انا يا واش درت؟ كيما كنتو تشوفوا في الفيديو، قاعد نحسب بالواحد، زوج، ثلاثه. قال لي علاه راك تمد لي بالواحد والزوج والثلاثه؟ قال لي انا نخدم عند يماك الطياح. سامحوني على هاد les mots. ما تسبش، ما تسبش، مش خايفين منك، مش حابين مشاكل. وانما الحقيقة نحكيها، انا ما تنيفقش. انا واحد جا contre ي ثم تهضر يديوك الحبس، طيح لي صاحبي، انا قاعد ساكت، parce que علاه؟ خايف على روحي، ما عندنا ثم سفاره، ما عندي اللي ديفوندي عليا، ما عندي والدي يخافوا عليا، ما حبيتش نهضر. ما يسب لي ما وانا واحد اخر يسب لي ما ندمرو نفزدو. بصح ثم في بلاد راكم شفتوا التصويره، راهو واحد تليفونه محتجز، ça dépend وقتها، صحفيين ضربوهم وحجزوهم، والسيد هذا تاع بالقاسمي رؤوف راهو في الحبس. ما imagine كون ضربت واحد انا، معليش، لا عليه. جا صاحبي الثالث بدون ذكر الاسم تاعو، واش دار؟ احترم روحك. قال له لك طيح واسكتوا منك. انا قلت له ماناش خايفين منك، انا مانيش حاب المشاكل. طيح له بمو صاحبي، قال له ما طيح.